دابا غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون فيها 3 ديال لي كا، الانتيغرال الاول الثاني الثالث. واضح بالنسبه للاول شنو قال لك؟ بيان سور غنديروا ليتود دو لا ناتور ديال هاد الانتيغرال هذا، مفهوم؟ دونك انا شنو عندي؟ الانتيغرال من 1 بلس لانفيني ديال 1 بلس سينيس اكس سور 1 بلس راسين اكس على بويسونس 3 دي دو اكس. داكوغ؟ هاد الانتيغرال اللي فيه 1 بلس لانفيني 1 بلس سينوس x sur 1 plus la racine carrée de x à la puissance 3 de x. بالنسبة لنا فين عندي البروبليم؟ كاين البروبليم بلس لانفيني، واضح؟ دونك عندي بروبليم او بلس لانفيني. دونك هادي غادي نخدمها انا بلا كومباريزون. كنعرف بلي السينوس راه كيفاري من موان زار 1، يعني عندنا سينوس اكس il varie entre moins 1 و 1. واضح؟ يعني أن 1 plus sinus x غيفاري entre 0 et 2. C'est-à-dire que 1 plus sinus x sur 1 plus racine carrée de x à la puissance 3 qui varie entre 0 ou 2 sur 1 plus racine carrée de x à la puissance 3. فهم؟ دونك غنشد هاد 1 plus sinus x sur 1 plus racine carrée x à la puissance 3 وغادي نعوضها بهادي. مي قبل ما نعوضها حداو معايا حيت اغلبيتكم كيتقول في هادي نوتي بيان. دونك ملي كتكون عندك واحد لا فونكسيون اف كتفاري اونتر موان الفا و الفا، واضح؟ دونك انا كنكتب بلي لا فالور ابسولو ديال اف راه انفيريور او ايكال لا فالور ابسولو ديال الفا، حيتاش انا غنخدم بهاد الكوتي. عندكم شي واحد يجي يعوض بالزيرو، واضح؟ راه باش غنعوض لا فونكسيون، يعني كنكومباري الفونكسيون ديالي مع هادي ماشي مع هادي. نتمنى تكون هادي واضحه، مفهوم؟ حيت كاين دي بروف كيقول لك ضروري خاصك دير لا فالور ابسولو، كاين اللي ما كيانسيستيش على هاد المسائل هادو، مفهوم؟ دونك هادي عقلوا عليها، جو بونس راها واضحه. اش غيولي عندي؟ هاد الانتيغرال؟ دونك غيولي عندك الانتيغرال من 1 بلس لانفيني ديال لا فالور ابسولو دو 1 بلس سينوس اكس sur 1 plus racine carrée x à la puissance 3 d de x égale l'intégrale من 1 plus l'infini ديالاش تاع لا فالور ابسولي. ديروها ولا ما حيتش كاين اللي كيقول لك ديرها كاين اللي ما كيقولش لك ديرها، واضح؟ ديال 2 sur 1 plus la racine carrée de x à la puissance 3 d de x. مفهوم؟ هنا عاوتاني باقي عندي ان بروبليم فين؟ بلس لانفيني، داكوغ؟ دونك غنشد هادي غندير ليها الفوازيناج ديالها بلس لانفيني، مفهوم؟ يعني غندير هادي ليكيفالونس تاعها او بلس لانفيني. هاد ليكزارسيس باش زوين راه غنشوفو فيه لي 3 كريتير، غنشوفو فيه ريمان ليكيفالونس و لا كومباريزون. لا كومباريزون درناها، احنا دابا غنديرو ليكيفالونس، يعني هاد لا فونكسيون هادي خاصني نحط ليها ليكيفالونس ديالها اون بلس لانفيني. انا شنو عندي؟ 2 sur 1 plus racine x à la puissance 3 au voisinage de plus l'infini. Donc au voisinage de plus l'infini, هاد la fonction هادي راه هي 2 sur racine x à la puissance 3. علاش؟ حيتاش au voisinage de plus l'infini الان راه نيغليجابل devant racine x à la puissance 3، واضح؟ دونك بحال كنحيدو بحال ما كاينش، دونك راه نيغليجابل، مفهوم؟ اللي كتساوي هادي ايكال 2 sur x à la puissance 3 demi. حيتاش الغاسين راه هي à la puissance 1 demi مع 3 غتولي x à la puissance 3 demi. دونك اش غيولي عندنا؟ الانتيغرال من 1 بلس لانفيني ديال 2 نخرج هاد 2 على برا، ها هي تولي عندك هنا دي دو x sur x à la puissance 3 demi. وهادي شناهي؟ l'intégral généralisé de Riemann. Donc, nous avons 3 demi. Rah supérieur à 1. Donc, l'intégrale est converge.
صافي شنو عندنا الفا ايكال 3 على 2 اللي هي strictement supérieur à 1 donc d'après Riemann l'intégrale غنسميه 1 et converge d'accord في الاخر شنو غادي نكتب puisque لقيتو converge donc d'après critère d'équivalence ou bien de comparaison critère de هي الصراحه انا درنا comparaison l'équivalence صافي انا درناهم بجوج critère de comparaison l'intégrale من 1 plus l'infini ديال 1 plus sinus x sur 1 plus racine carrée ديال x à la puissance 3 d de x et converge. واضح؟ نتمنى يكون هادشي مفهوم. صافي؟ دونك نمسح هادشي. لقيت لابغوص. نتمنى يكون هادشي واضح. دونك دابا غادي ندوزو للثانية. الانتيغرال من 1 بلس لانفيني ديال كوسينوس x sur x au carré. بالنسبة للثانية عندنا l'intégrale من 1 plus l'infini ديال cosinus x sur x au carré de x مفهوم؟ دونك هنا شنو عندي؟ بروبليم فين؟ في بلس لانفيني كنعرفو عاوتاني ان الكوسينوس راه كيفاري من موان زان 1 شنو عندي؟ بروبليم او بلس لانفيني كنعرف ان كوس اكس كتفاري entre moins 1 et 1 c'est-à-dire اش يولي عندك كوس ديفيزي على اكس كاري كوس اكس sur x carré غيفاري entre 1 sur x carré et moins 1 sur x au carré مفهوم؟ دونك اش غيولي عندنا نفس الطريقه الا شرحتها لكم هنايا ملي كتكون عندك واحد لا فونكسيون اف كتفاري entre moins الفا et plus alpha كندير لا فالور ابسولو تاع ديك لا فونكسيون راه انفيريور او ايغال الفا صافي اش غيولي سو كي امبليك بلي لانتيغرال من 1 بلس لانفيني ديال اش ديال كوس x sur x carré en valeur absolue fois dx égale l'intégrale من 1 plus l'infini ديال d de x sur x au carré. Donc هنا عندي الالفا ايكال 2 supérieur strictement 1 ولي بورن عندي من ال بلس لانفيني حداو في لي بورن راه ملي ما كانتش عندك هنا بلس لانفيني باغ اكزومبل كانت 0 1 راه كتقلب القضيه راه خدمنا هادشي في ليكو في الكور مفهوم دونك عندي الفا strictement supérieur à 1 c'est-à-dire هذا راه كونفيرج مفهوم عندنا الفا ايكال 2 strictement supérieur à 1 donc d'après Riemann شنو عندك هاد الانتيغرال اللي هو الرقم 2 الانتيغرال 2 اي كونفيرج واضح دونك فينالمون اشنو غادي نقول دابري لي كريتير de comparaison l'intégrale من 1 plus l'infini ديال cos x sur x carré d de x et converge مفهوم بونس هادي واقيلا مكتبانش لكم هاد البلاصه ها هي غتكتبوا دابخي كريتير دو كومباريزون لانتيغرال من 1 بلس لانفيني ديال كوسينوس اكس سور اكس كاري دي دو اكس اي كونفيرج صافي غندوزو دابا للتخوازيام اكزومبل
بالنسبة للتخوازيام اكزومبل قال لك pour quelle valeur du réel p l'intégrale est p égale l'intégrale من 0 لبلوس l'infini dire x à la puissance p moins 1 sur 1 plus x est convergente. يلا نمسح هنا ونديرو تخوازيام اكزومبل. دونك troisième exemple غادي نشوفو شناهي الفالور اللي خاص ياخذ هذا البارامتر بي باش يكون عندي هاد الانتيغرال كونفيرجن. دونك شنو عندنا؟ الانتيغرال من 0 بلس لانفيني ديال اش x à la puissance p moins 1 sur 1 plus x fois d de x. إلا لاحظتو معايا هنايا الشباب راه عندي بروبليم في الزيرو في بلس لانفيني، حيت إلا عوضت بالزيرو سي زيرو دونك راه ميمكنش، وإلا عوضت بلس لانفيني راه سي لانفيني. مفهوم؟ دونك عندي بروبليم في الزيرو وعندي بروبليم في بلس لانفيني. إلا رجعنا للكور داكشي اللي خدمنا في الكور، فاش كيكون عندك بروبليم في الزيرو في بلس لانفيني كندخل واحد البوان من هذاك لو سيغمون زيرو بلس لانفيني. عندي مثلا هذا هو لو سيغمون زيرو بلس لانفيني ياك، دونك هنا عندك زيرو وهنا بلس لانفيني. داكوغ؟ دونك انا عندي بروبليم هنا وهنا، كنشوازي واحد البوان اللي ما فيهاش البروبليم هنا من هذاك لو سيغمون من داك الانترفال، وكندخلها وكندير لا غولاسيون دو شارك، وكيولي عندي مقسم، كيولي دوز انتيغرال. الانتيغرال الاول غيكون عندي بروبليم في الزيرو والثاني غيكون بروبليم في بلس لانفيني. دونك هذاك لو نومبر ناخذو انا هو 1. واضح؟ يلا شوفوا معايا شنو غادي ندير. دونك غناخذ ندخل واحد النومبر، اش غيولي عندي؟ غيولي عندك ايكال لانتيغرال من 0 ل 1 ديال x à la puissance p moins 1 sur 1 plus x fois d de x plus l'intégrale من 1 plus l'infini. La même chose, x à la puissance p moins 1 sur 1 plus x d de x. واضح؟ دونك هذه غنسميها i، هذه غنسميه i، وهذا غنسميه جي. دونك يلا اجيو معايا لإي. اشنو كيساوي؟ كيساوي لانتيغرال من 0 ل 1 من 0 ل 1 ديال x à la puissance p moins 1 sur 1 plus x fois d de x. إلا لاحظتو معايا هنا فين عندي البروبليم؟ عندي بروبليم دابا غير في الزيرو. هنا راه كان عندي كتبو هنايا تحت من هاد الانتيغرال كتبو بروبليم او زيرو اون بلس لانفيني. داكوغ؟ هذاك الشيء علاش درت انايا دخلت هذاك لو 1. مفهوم؟ دونك هنا شنو عندي؟ بروبليم او زيرو ولا اون زيرو او زيرو، سيتادير خاصني نحط هاد لا فونكسيون هادي وفوازيناج دو زيرو. مفهوم؟ يلا هاديك لا فونكسيون اللي هي x à la puissance p moins 1 sur 1 plus x au voisinage de 0 شحال غتعطيك؟ دونك au voisinage de 0 راه بحال هاد الاكس غادا للزيرو. داكوغ؟ دونك هاد الاكس راه كتمشي au voisinage de 0. هاد لا فونكسيون هادي غتبقى مكتوبه على هاد الشكل x à la puissance p moins 1 sur 1. واضح؟ حيتاش دابا العكس، دابا الاكس هي اللي نيكليجابل دوفون 1 حيت هي اللي غادا للزيرو. مي ملي كنكونو خدامين في لانفيني العكس كيولي هو اللي نيكليجابل دوفون اكس. صافي؟ نتمنى يكون هادشي مفهوم. واضح؟ كون كانت عندك 1 بلس اكس بلس اكس او كاري راه غنخلي عاوتاني الان، ولكن كون كنت خدام في بلس لانفيني غنخلي الاكس او كاري. مفهوم؟ نتمنى يكون هادشي واضح. داكوغ؟ دونك اجيو معايا هادي خاصني نردها على شكل انتيغرال جينيراليزي دو ريمان ياك باش نعرف انا بور كيل فالور دو بي لانتيغرال اي كونفيرج. دونك خاصني هادي نهبطها لتحت. واضح؟ دونك اش غتولي عندك هادي؟ هادي اش غتولي كتساوي؟ الا بغيت نهبطها لتحت غتولي كتساوي لك، غتولي هي هادي على بويسونس ياك، نهبطها لتحت وندير موان زا حيت شناهي اكس على بويسونس ان
راه هي 1 sur x à la puissance moins n. صافي؟ دونك سي لا ميم شوز اللي غادي ندير انا هنا. اش تولي عندك؟ غتولي عندك هي 1 على اشنو؟ على x à la puissance moins n, c'est-à-dire 1 moins p. واضح؟ دونك هذه هي لا فونكسيون ايكيفالون في الزيرو. مفهوم؟ غادي نكمل هنا، غنكمل هنا. يلا شنو غيولي عندك؟ غتولي عندك اي ايكال لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اش؟ ديال دي دو اكس سور اكس على بويسونس 1 موان بي. ياك؟ باش يكون عندي هذا كونفيرج خاص 1 موان بي تكون انفيريور ا 1. حيتاش ما عنديش بلوس لانفيني. رجعوا الكور ديالكم ريمان، راه كاينين عندي دو تيوري، كاين من ا ل بي ومن ا بلوس لانفيني. دونك هادشي رانا ديجا درتو معاكم. دونك باش يكون عندي هاد الانتيغرال كونفيرج خاص 1 موان بي تكون انفيريور ا 1. داكور؟ دونك باش يكون عندي هذا الكونفيرج غنكتبو بلي سي 1 موان بي inférieur à 1. D'accord? C'est-à-dire بلي هذاك لو بارامتر بي مالو خاصو يكون supérieur à 0 باش يكون عندي هذا كونفيرج. صافي؟ الاولى درناها، اجيو معايا دابا الثانيه. دونك باش يكون هذا كونفيرج خاص هاد البي تكون سوبيريور ا 0. انا خرجت الاول، اجيو معايا دابا الثانيه جي اللي هي الانتيغرال من 1 بلس لانفيني. جي ايكال الانتيغرال من 1 بلس لانفيني ديال x على بويسونس p موان 1 sur 1 بلس x دي دو x. دابا الاخوان فين كاين بروبليم؟ كاين بروبليم في بلس لانفيني. دونك دابا عندي بروبليم او بلس لانفيني. منين عندي بروبليم او بلس لانفيني خاصني نحط هاد لا فونكسيون او فوازيناج دو بلس لانفيني. دونك في فوازيناج دو بلس لانفيني شنو غتولي عندك؟ x على بويسونس p موان 1 sur 1 plus x au voisinage de plus l'infini. Donc d'abord au plus l'infini. يعني الآن راه هو اللي نيجليجابل devant x. يعني هذه au voisinage de plus l'infini راه غتكون هي x à la puissance p moins 1 sur x. مفهوم؟ دونك سي لا ميم شوز عاوتاني نهبطها لتحت غتولي عندك اللي غتساوي لك اشنو؟ 1 sur نشد هذه نهبطها وندير الموان. داكوغ؟ غتولي عندك 1 موان بي. داكوغ؟ واش هذه واضحه الاخوان؟ دونك اللي هي x على بويسونس 2 موان بي. صافي شدو هذه هبطوها لتحت وغتولي عندكم 1 موان بي بلس 1 هي 2 بلس بي. واضح؟ يلا ها شنو ولا عندي. دونك نجي نعوضو هنايا شنو غادي نلقى؟ شوفوا معايا. دونك يولي عندي لانتيغرال من 1 بلس لانفيني. نمسحها بيدي حيت لا بغوص ما لقيتهاش. يلا لانتيغرال من 1 بلس لانفيني. هانتوما هادي غادي نعوضها بهادي. اش تولي؟ تولي عندك دي دو اكس سور اكس على بويسونس 2 موان بي. داكوغ؟ باش يكون عندي هاد لانتيغرال كونفيرج خاص هاد 2 موان بي تكون سوبيريور ا 1. راه العكس دابا حيت عندي لي بورن فيهم بلس لانفيني. دونك باش يكون هذا كونفيرج خاص سي 2 موان بي تكون ستريكتومون سوبيريور ا 1. واضح؟ دونك سيتادير بلي البي شنو خاصها تكون؟ بي خاصها تكون دونك نجيب هذه هنا وهذه هنا. واضح؟ دونك البي غادا تكون انفيريور ا 1. سي كلير؟ باش يكون عندي هذا كونفيرج. داكوغ؟ دونك فينالمون شنو غادي نقول؟ باش يكون عندك
الانتجرال من 0 ل 1